بون السلام عليكم. غادي نكمل لا فيديو البارتي الثانية ديال الفيديو الاول اللي غادي تكون فيها لو سيرفور بريمير و لو سيرفور سكوندير. ستادير الا رجعت هاد لو سيناريو اللي كان عندي في الاول، عندي الكليون ا بغى يكونتاكتي الكليون بي بغى يكونتاكتي بلو نون، غادي يمشي لو سيرفور دي ان اس، سيرفور دي ان اس اللي غيعطيه لادريس ديال الكليون دو باش يدوز بيناتهم لا كونيكسيون باش يكونتاكتي بلادريس اي بي. مزيان، سيبوزون هاد لو سيرفور دي ان اس طاح اون بان، طاح اون بان يعني ما يقدرش حتى حاجه، ما تقدر تتحرك، يعني ما تقدرش دوز الكومونيكاسيون، ما يقدرش كليون ا يكومونيكي مع بي وما عندوش لادريس ديالو. يعني هنا كاين مشكل. شناهي السوليسيون؟ هي ندير واحد لو دوزيام سيرفور، دوزيام سيرفور اللي غيكون سليف سميتو المهم ماستر سيرفور. غيكون عندنا الماستر ديالنا اللي هو اللي كونفيغورينا في البارتي الاولى كامل. غنزيدو واحد لو سيرفور اخر اللي هو غنسميوه سليف. هاد سليف غادي يكون كيكومونيكي مع الماستر اشاك طون، اللي هو اللي قلنا ليه هداك لو طون ريفريش اللي كاين في ستاج اوف اوتوريتي. اش غتكون بيناتهم واحد كتسمى ريبليكاسيون. هاد لا ريبليكاسيون يعني اشاك طون، اشاك موديفيكاسيون دارت هنا ولا اشاك باز دو دوني تكريات في السيرفور دي ان اس في لو دومين ديالي، شاك ميزاجور كنصيفطها لو سيرفور سليف. الا طاح هذا اون بان اوتوماتيكمون الكليون عوض ما يكونتاكتي لو سيرفور ماستر غادي يكونتاكتي لو سيرفور سليف. يعني بحال هكا غادي نغارونطيو بلي راه الكومونيكاسيون ما تقدرش توقف بسبب دي ان اس. مزيان، كيفاش غادي نكونفيغوري ولا غنأجوتي هاد سليف؟ غادي نكوبي ماشين اخرى نديماريها اللي هي سميتها سليف، حتى هي سيرفور if config 1.100.133 كاينين في الميم رانج عند هادو كارت هادي. معنينا حنا اللي كيهمنا هو نشوف واش دايز البينك 2.100.50. مزيان، بون حتى هي مانستالي فيها البايند اللي هو السيرفيس ديال تي ان اس ls. غادي نجي اشنو غادي ندير؟ غادي نمشي للنيمد بوان كونف نانو نيمد بوان كونف بوان ديفولت زون. اسمح ليا، غادي ناجوتي هاد لا زون ديالي اللي هي زدوق بوان ام ا. غنكرييها زدوق بوان ام ا تايب. التايب غيتبدل، في الاول كنا في الماشين ماستر عطيناها في تايب ماستر، وفي سليف ولا في السيرفر سكوندير غادي يكون نعطيه ماستر سليف فايل. غنعطيه الفيشي فين غادي يكوبي، اللي غادي يكوبي لينا من الباز دو دوني، من الباز دو دوني ديال سيرفور برينسيبال، سيرفور دي ان اس برينسيبال. فايل فين كيتكوبا غادي var كاش بايند. اشنو غادي يسميها في الكوبي؟ ملي غيكوبيها غيسميها db.exe.
صدوق. مزيان، و غنسبيسيفي فيه لو سيرفور ماستر منين اللي غادي كونتاكتي. نعاود db بوان صدوق ماسترز، سبيسيفي فيه السيرفور ماستر اللي ديالي اللي هو كاين في هاد لادريس. و غادي نسد لا كولون. الميم شوز عندي لا ريزوليسيون انفيرس تا هي خصني نديرها بوان 168 بوان 192 بوان انتيغي ادر بوان اربا غادي سبيسيفي فيها لو تايب سليف، سبيسيفي فيها هنا var ماشي كار، هنا نيت var سلاش كاش سلاش bind سلاش db بوان صدوق بوان ام. نسبيسيفي فيه الماسترز 192 168 بوان 100 بوان 50 زد. مزيان مزيان. دابا اون فوا خصني ريديماري السيرفور سليف خصو يكونتاكتي الماستر باش ياخد من عنده لا باز دو دوني ديالو اللي هي غياخد هاد لي فيشي دي بي بوان صدوق و دي بي بوان ام. لونسي وايل شارك باش نشوف هاد لا كومونيكاسيون. كونتينيو دون سي في، نخلي في الفلتر دي ان اس. خصني ريديماري سليف سيرفيس سليف بايند ريستارت باش نشوف لي فيشي غادي نلقاهم cd var cache bind ندير ls. كنشوف هنا مزيان بلي خدا ليا هاد لي فيشي. غنشوف في الواير شارك مزيان، نحبس هادي مزيان. اشنو كنشوف هنا؟ اول حاجه بعدا كنشوف بلي هنا في لو ميم بروتوكول دي ان اس كنشوف هنا بهاد لا كولور وهنا مبدلين. علاش؟ غادي نشوف هنا هاد السيرفور اللي هو ماستر كونتاكتا سيرفور دي ان اس برينسيبال. مزيان. ترانسميسيون بروتوكول هذا الى رديتي البال داتاغرام ديال تي سي بي، يعني الكومونيكاسيون ما بين دو سيرفور ماستر و سيرفور، الكومونيكاسيون ما بين سيرفور ماستر و سيرفور سليف كدوز ب تي سي بي، وما بين ان كليون مع سيرفور دي ان اس كدوز بالاو دي بي. مزيان. اللي هي هنا اشنو كنلقى في الكويري. يعني نسد هادي
الكويري الكويري بدا بالانفيرس، بغا لا باز دو دوني اللي فيها لا باز دو دوني ديال هاد لو دومين اللي هو 100.168.1.in-adr.arpa. غنشوف باش غيجاوبو لو سيرفور دي ان اس برينسيبال. هادي لا كومونيكاسيون ما بين برينسيبال و سليف. فيسبوك كويري انسر كيعطيه كاع لا باز دو دوني كامله. اشنو غادي نلقاو فيها؟ ان اس غادي نلقى الا جيت هنا 50. الا جيت هنا غادي نلقى عطاه ان اس لادريس اي بي ديال سيرفر نيم سيرفر اللي هو ديال تي ان اس. عطاه لادريس مع لادريس اي بي مع لو نون ديالها. عطاه اللي كاينه في www.store.ma يعني عطاه لا باز دو دوني كومبليت. هادي الريكوست والانسر ديال stock.env هنا غادي تكون ديال stock، يعني بغا لا باز دو دوني ديال stock.ma. هي كنلقاو كيعطي هنا نيم سيرفر كيعطي لادريس كامله، كيعطي نيم سيرفر كيعطي لادريس كامله. يعني هذه هي لا كومونيكاسيون اللي دازت ما بين سليف والماستر. دابا نرجعو لهاد السيناريو اللي قلنا كونفيغوراسيون دايزا. عندي دايزا هنا لي دو باقيين خدامين. الا غادي نطيح هذا اون بان، نطيح الماستر اون بان. كيفاش غادي نطيح الماستر اون بان؟ غادي نجي تو سامبلومون غادي نستوبي سيرفيس بايند ستوب. مزيان، غادي نشوف واش سليف هو اللي غادي يجاوب. هنا غادي نجي الكونفيغوراسيون بعدا غادي نبدل في بارامتر اي بي في 4 اعطيه دير ليه لو سيرفور بريفيري 192.168.100.50. هادي ديال الماستر. مي الا ما لقيتيش في الماستر ولا لا لقيتيه طايح تقدر تكونتاكتي هذا السليف هو يقدر يجاوبك. مزيان، نشوف واش غادي دوز. نخرج من هنا ns look up. مزيان، عطاني بلي راه حاط في لي سيرفور برينسيبال هو هذا. غادي نقول ليه بغيت w.stock.ma. ما جاوبش، علاش؟ بينك سليف ماشي في 51، سليف 133. ns look up بيان سور كيعطيني لادريس ديال السيرفر اللي كنسبيس اللي غادي نكونتاكتيه ديال تي ان اس برينسيبال اللي حاط انا اللي كونفيغوريتو. غنجي نعاود ندير www.stock.ma. ما دازتش. ns look up ns look up لونسي واير شارك. set type نديرو PTA
192 168 بوان 100 بوان 50. كويري 151 كي كونتاكتي 50 مي ما كي كونتاكتيش سليف. علاش if config slave 133 60.100. بينج 192 168 بوان 100 بوان دايز. DNS طافي سيرفيس بايند نورمالمون خدام مكاينلاش. اليوم نبغيو بينجيو على ns.stock.m. البينج تيدوز يعني كاينه ريزوليسيون دي ان اس خدامه. مي هنا كاينه واحد الريكويست ديال دي ان اس هنا اللي هي مشات من 51 لمن ل 133 يعني كونتاكتا سيرفر دي ان اس سكوندير يعني ما كونتاكتاش برينسيبال. وهنا شكون اللي جاوبو سكوندير يعني ميم سي برينسيبال طافي. شنو المشكل اللي كنت كندير هنا هو في الانس لوكاب. في الانس لوكاب خصني نعاود كتكونتاكتي سولمون هاد لادريس يعني الا سبيسيفيت فيها انا 192 168 صافي الله يعني لوكاب نعطيها سيرفر. خصني سبيسيفي في هادي ما السيرفر اللي غنكونتاكتي 33 شونج السيرفر. دابا غادي نشوف واش غادي يجاوبني مزيان. الا درت سيت تايب قال بي تي ار 192 168.100 عطاني لادريس مزيان يعني تا سليف والماستر خدامين. يعني نعاود ريديماري هذا ونبدل نزيد واحد الحاجه. الا كما شفتو هنا في سليف ما كونفيغوريناش شي حاجه شي كونفيغوراسيون. يعني اي واحد غيقدر يجي يحط لا ماشين ديالو هنا واحد الهاكر ولا ان اتاكون سيف كرود هكا يجي يقدر يحط معنى اي واحد يقدر يحط لا ماشين ديالو هنا يتكونيكطا معنا في لو ريزو يكونفيغوري دي ان اس ويدير في الماستر هذا. يعني هنا في الماستر ما غادي نموديفي فيه والو. يعني اون فوا غادي يديماري هو السيرفيس ديال البايند توت لا باز دو دوني ديال الدي ان اس عندي غادي تجي لعندو. يعني غيقدر يعرف كاع لي سيرفور اللي عندي في هاد لو دومين. اشنو نقدروا نديرو واحد كاين اللي غادي نسمى كاينه الاو ترانسفير. يعني غادي نجي لهاد لو سيرفور دي ان اس ماستر غادي نقول ليه غنسبيسيفي فيه واحد الدومين اللي غنقول ليه هو الدومين اللي تقدر تصيفط الريبليكاسيون ولا نعطيه واحد لادريس نقول ليه زعما هذا هو دي ان اس سليف بوحدو اللي تقدر تعطيه الباز دو دوني ديالك. يعني باش ما يجيش اي واحد ديماري واحد السيرفر دي ان اس وياخذ كاع لا باز دو دوني ويعرف كاع لي سيرفور اللي عندنا في الدومين. غادي نجي البايند في السيرفر ماستر
اللي هو عندي سميتو هنا تيست نانو db بوان لا named بوان default تيريزون بوان old ماشي بوان اولد. لا نجي لهاد لو دومين غادي ندير allow transfer ندير سولمون لواحد لادريس اللي ما كايناش نعطيها 100 نعطيها 60 مزيان. redémarrer service bind restart مزيان. غادي نجي دابا للسليف اللي جيت الماشين ديالي غنكونفيغوري فيها انا دي ان اس ls نجي نسوبريمي هاد الباز دو دوني الكاش ولا الباز دو دوني اللي جاتو من عند الماستر ونشوف واش غيعاود ياخدها. اطوال باش تمسحو بجوج مزيان. cd etc bind ls جي لهنا nano-named.conf.default zone غادي نلقى جيت انا كونفيغوريت هادي عطيتو سليف تايب سليف الماستر ديالي عطيتو هو هاد لا ماشين يعني اون فوا خصني روديماري ما خصوش ياخد لاباز دوني ما خصهاش تجيج. علاش؟ حيت انا حيت عطيت في الو ترانسفير عطيتو السيرفور لمن يقدر يصيفط وماشي هو هذا عندي لادريس ديالو في سليف عندي لادريس ديالو هنا هي ifconfig 133 ماشي هي اللي عطيتو في الو ترانسفير للماستر. غادي نشوف ريديمار سيرفيس وغنشوف واش غي يشارجي لاباز دو دون. دابا غادي نمشي للكاش var cache bind مزيان. الا شفتو ما شارجاش ليا شارجا ليا db.stock.inf ولكن ما شارجاش ليا db.stock. علاش؟ حيت انا هنا جيت سبيسيفيت فيه سبيسيفيت السيرفر ماستر ديالي قلت ليه غير في هاد لا زون هي بوحدها اللي ما تصيفطاش الا لهاد السيرفر الا كان سكوندير. بنفس الميثود غادي نجي هنا allow query غنزيدها حتى هنا ولا غادي نمشي لواحد لو فيشي اللي عندي هنا nano-named.conf.options وغادي نجي لتحت هنا وغادي الا درت هنا allow query هنا غادي نسبيسيفيها يعني بحال عطيتو allow query غي ما يقدرش بوغ توت لي زون كاع لي زون اللي كرييت كاع لي دومين اللي عندي ما يقدرش يصيفط. يعني الا مشيت لا زون نيشان في named.conf.default ومشيت لا زون ودرت فيها allow query ما غاديش يصيفط غير بالنسبه لديك لا زون. مي الا مشيت للاوبشنز بحال بوغ توت لي زون هاد الريغل غتابليكا بوغ توت لي زون. ما غاديش نديرها باش ما نطولش اي جيسبر نكون ما نسيت والو اي ميرسي.